صباح الخير عليكم ومرحبا بكم. Donc شوفوا، غادي ندير لكم هاد la vidéo اليوم، غادي قسمتها على ثلاثة. هادي فيديو تاع un anniversaire، ندير لكم زوج تاع les vidéos، صوالح لي زيادة اللي نحطو مع le gâteau، و la troisième vidéo ان شاء الله ندير لكم le gâteau d'anniversaire شوالا هذاك، نديرها لكم نيشان بال détail. وهادو الصوالح اللي درتهم زياده، درتهم غير صوالح ساهلين، زعما واحد le fait que غادي يوجد le gâteau، صوالح لي زيادة يشريهم واجدين ويزوقهم هو ب la façon تاعه. Donc الاول اختاريت هاد le biscuit، ديته، شتو هذاك le paquet يدير 10 000. Donc هذا تشروه directement واجد وتقطعوه هكا des tranches، وجاي كي ال biscuit roulé، le goût تاعه جاي شباب. انا قطعته هكا des tranches وقسمته على ستة. تكون فيديو الاول غادي ندير لكم فيه ثلاثة تاع les recettes كاع ساهلين، فيديو الزوج تاني ندير لكم des recettes غير ساهلين، والفيديو الثالث ان شاء الله ندير لكم le gâteau، تما ندير لكم كاع بال détail، نروحو من la génoise حتى ال décoration كاع التاليه. Donc شوفوا هنايا، تقدو soit دوبو شوكولا في حمام مائي وديروها من الفوق، ولا ديروا une ganache. انا comme هنايا كنت غادي نخدم ب la ganache، كنت غادي نخدم بها كاطو، تما وجدتها directement، غير هي خدمت بها. اذا درتو غاناش تقدروا ديروا عبر تاع كريمة سائله وعبر تاع chocolat، c'est-à-dire اذا درتو 100 مليلتر تاع كريمة سائله ديروا 100 غرام تاع شوكولا. ديت هنا ال vermicelle، النص درت لهم vermicelle marron والنص درت لهم vermicelle coloré. Sinon دوبو غير شوكولا في حمام مائي، هي غير باش يلصق هذاك le vermicelle، c'est tout. من بعد هنايا ديت لهم هذوك les bâtons، هذوك les spatules en bois، لصقتهم فيهم. Donc à la fin نوريكم كي خرجوا. Donc هذه la recette الاولى. الزوجه، ديت هنايا نص رطل تاع pâte feuilletée 250 غرام، هذه غادي نديرها fourrée au chocolat، طيبها في ال four. Donc شوفوا، حلوها هكا كي المستطيل. Alors soit تحكموا نيشان une tablette تاع شوكولا، انا اختاريت هنا Ambassadeur، بصح ما ديروش Végécao، ديروا نيشان chocolat، parce que كان ديروا Végécao كي طيب تذوب من بعد تعاود تيبس، بصح الشوكولا لا، même زعما توجدوها اليوم للغدوه تقعد toujours طرية من الداخل. قلت لكم انا هنايا ديت Ambassadeur، ديت noir وال marron، وخالفت درت هكا راكم تشوفوا، درت ثلاثة au lait وديت ثلاثة noir. Sinon تحطوا directement une tablette تاع شوكولا في الوسط، يا au lait يا noir كيما تبغوا. ومن بعد شوفوا كي غادي نقطع la pâte feuilletée بهذه الطريقه، قطعوها مايله، ديروا بالجراره باش يعطيكم هذاك الشكل مدرج، وتطلعوه هكا في ال côté، طلعوا مايلين. والعرض تاع هذوك les bandelettes ديروهم فايت 1 سنتيمتر، قريب قريب 1 centimètre et demi. بعد قلعت هذوك القنات، هذوك ربعة القنات وخرتهم، وهذوك الحاشيات طبقتهم. ومن بعد نبقى نطبق هذوك les bandelettes اللي قطعتهم بهاد la façon. كم تشوفوا راني نطبق، راني نطلع للفوق، toujours طلعوا للفوق، حطوا وحده قريب شوية فوق الاخرى، c'est-à-dire شوية تركبوهم على بعضهم باش كي طيب الشوكولا تاعكم ما تخرجش. شوفوا انا غادي نقعد نكمل هاك، راكم تشوفوا بلي العجينة كلي ماهيش كاع واصله كاع la fin، راهي شوية طالعه. كي كملت عاود غير بيدي قعدت هادوك les bouts نجبدهم ولصقهم غير بيدي، ما درت لا ما لا حتى حاجه، parce que à la fin غادي ندير فوقها البيض، تسمى غادي تشد روحها، و même كي طيب ما غاديش تخرج الشوكولا. بهاد la façon تجيكم نيشان. بعد هنايا شوفوا، تجيني ساهله، pourtant ال chocolat راني مقسمتها بصح رفدتها à l'aise. اذا كنتو دايرين une tablette تاني ترفدوها تاني à l'aise. Donc درتها تما في السني، درت لها papier cuisson، هيا لا كي جات. شوفوا جاو حبات هادوك les bandelettes جاو متخالفين. بعد ندي هنايا البيض، ندير له شوية la vanille هكا، نضربها شوية بال pinceau وندير كاع من الفوق باش كي نطيبها تجيني حمراء. نحمي ال four وندخلها طيب على 180 درجه حتى كي نشوفها حمرت غاية من الفوق ومن تحت وطابت غاية، عاد نخرجها. هاي لهنايا كي طابت خرجتها وديت sucre glace ونرشها من الفوق. تما تكلي تجيكم هكا chausson fourré au chocolat. ولا ديروها في خطره وتقطعوها، تجيكم سهلة باش ما تقعدوش تخدموا بالحبه بالحبه. وهنايا غادي نقطعهم هكا des morceaux طوال. Donc من بعد نرفدها morceau نقربها لكم باش تشوفوه كي جا داير يجي معمر بالشوكولا الداخل، يجي شباب ويجي بنين. قلت لكم même توجدوها اليوم، انا ما وجدتهاش le jour même، وجدتها قبل. قلت لكم توجدوها اليوم تعاودوا تحطوها غدوه والشوكولا تقعد toujours طريه. المهم استعملوا الشوكولا اللي يكون مكتوب فيها كاكاو. ماشي VGKO هذيك تاع الطلاء. Alors l'idée الثالثة اللي درتها لكم هي هاد la meringue، شريتها directe واجدة، تتباع في les sachets، تتباع بيضة وتتباع rose، تجي مخلطه في ال sachet. شو انا اختاريت ال sachet اللي كان فيه بزاف ال blanc parce que كنت باغي نستعمل ال blanc، وهي تباع هكا directement واجدة بهاد la façon، جاية هكا كل جاية هكا، جايين حبات مشكلينهم بهاد الطريقه. Donc ديت شوكولا، ذوبتها في حمام مائي ودرتها في une poche، و la poche درت ثقبتها غير رقيقه باش انا نتحكم في الشوكولا كي تخرج لي خطوط رقاق. وقعدت كل حبه ندير لها زعما الشكل. Par exemple هذه الزوجة غادي ندير لها، دوك نوريكم هذوك الشفار كي تخرجوهم. Alors شوفوا هاد الزوجة درت لها زعما تكلي كي العينين، وبعد ندي un cure-dent وهنا في الحاشية نبقى نجبد. Alors شوفوا كي نجبد يخرجوا زعما تكلي كي الشفار هكا هكا، تجي شابه زعما تجي تكلي هي تضحك وعندها الشفار. ومن بعد ديت هنايا colorant poudre، هذه la couleur تدو فرامبواز ولا fraise ولا مهم يكون احمر، يكون روج، ودو غير البودر غير هكا pinceau صغير ترفدوه وديروا لها هكا زعما تكلي راهي دايرة fard à joues زعما باش تبان زعما كي الشيره هكا منو من تجي شابه. شوفوا كي تجي. قلت لكم هاد la meringue تتباع واجدة في les sachets، يجي ال sachet مخلط، تجي فيه الابيض يجي فيه ال rose. انا كي قلعتهم كان ال rose شوية طالق عليهم، حكمت غير pinceau نفضتهم باش يقعدوا بويضين. Alors دوك نزيدكم هنايا forme واحدة اخرى. راكم تشوفوا لهم في l'assiette كل واحد راه عنده زعما نقولوا الشكل. Alors شوفوا هنايا des fois غادي كي تبقاو تخدموا بالك شوكولا تغبنكم ولا ما تخرج كاع نيشان مع الميرينغ جاية مدرجة. دوك نوريكم كان زعما شوية تخسر لكم ولا كي تسقموها. كيما هذا زعما درته يغمز، بصح زعما نقولوا ما جاتش كاع نيشان نيشان، حكمت غير cure-dent وسقمت هذيك الشوكولا الجهة اللي تخسرت لي، حكمت غير cure-dent ومسحتها، تتمسح لكم facilement. عندكم هنا تاني شفتوا شوكولا كانت شوية خارجه، نحكم غير cure-dent نسقمها تم تم تتسقم بهاد la façon هكا. وانتم اختاروا زعما نقولوا اختاروا الشكل اللي يعجبكم اللي يجيكم سهل ديروه. Alors لا خفتوا زعما نقولوا ديروا ب la poche ولا جاتكم شوية صعيبة ولا درت لكم طريقه واحدة اخرى، ديروا غير نقطة من ونقطة من تاع الشوكولا وتحكموا les pépites de chocolat، هادو les pépites من الصغار ماشي من الكبار، ديروا les pépites هكا زعما نقولوا كي العينين، وتحكموا هذا vermicelle marron ولا تقدروا ديروا تاع les couleurs وديروا زعما نقولوا تكلي كي النيف، ديروه هنايا في الوسط. اختاروا غير حبه تكون شوية طويلة، voilà يجي كيما le bonhomme de neige. بعد بالشوكولا ديروا له غير فما هكا يجي يضحك وتحطوه. زعما ساهلين، تشرو غير واجدة وتبقاو غير تزوقوا فيها و ça y est. Donc voilà هما كاع الاشكال اللي درتهم، درت plusieurs زعما نقولوا plusieurs visages، كل واحد زعما داير expression شوية différente باش يجوا مزوقين. Donc هما لك حطيتهم في la table، هما les meringues شوفوا كي جاو شابين. هادوك اللي هذا البسكوي الاول اللي قطعته شوفوا درته غير في كيسان صغار، درت له هذوك les spatules تاع اللوح وحطيته. وهذا le chausson اللي درته fourré au chocolat. قلت لكم ان شاء الله هذه الفيديو الاولى، نزيدكم فيديو الزوجة تاني les préparatifs اللي معاها، والفيديو الثالثة ان شاء الله بربي ندير لكم le gâteau d'anniversaire. اما درت لكم غير صوالح ساهلين اللي ما يشدوش في اليد، باش le gâteau d'anniversaire هو اللي واحد يخدمه نيشان من ال début à la fin، من الجنواس حتى للزواق التالي. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، قرعوا la prochaine vidéo ان شاء الله نزيدو نكملوا les préparatifs تاع l'anniversaire. تهلاو في رواحكم وتبقوا على خير.